يونس اف ام، الصوت صوتك. اهلا وسهلا بكم احبائي مستمعي ومستمعات يونس اف ام في هذا اليوم الاول من شهر رمضان المبارك لسنه 1438 هجريه الموافق ل 27 ماي 2017. تحية مباركة للناس الكل تجيكم من كامل فريق وطاقم إذاعة يونس اف ام، وتحديدا فريق برنامج طنجرتنا لليوم. عودة ميمونة إن شاء الله للجميع، إن شاء الله لقائنا ديما حلو كما العادة، وإن شاء الله والوحشة راي وحشة ليكم كبيرة كبيرة أعزائي الكرام في هالقاعدة هذه. اليوم حصتنا مؤمنة تقنين من طرف زميلتنا صفا أبو مسور، التنسيق العام زميلتنا مروة، وضيوفي الكرام وضيفاتي الكريمات لحد الآن اللي موجودين معايا في استوديو. معايا نسرين بن سليمان اللي مسميتها أنا إيناس. بعد خير نسرين، اهلا بك مجددا للعام الثاني على موجات يونس اف ام في برنامج طنجرتنا. نسرين عايشك، الله يخليك، ان شاء الله كل عام واحنا من بعضنا وكل عام واحنا بألف خير ان شاء الله. ان شاء الله. استضافه جديده وسعيده جدا باستقبال معنا ضيفه ايضا، وان شاء الله تكون ديما متواصله معنا في البرنامج وفي برشا برامج، السيده سونيا بورغو. اهلا وسهلا بك مدام سونيا. عسلامة، مرحبا، يعيشك وبيك ان شاء الله. ان شاء الله رمضانكم مبروك. كل عام وانتم محيين بخير الناس الكل ان شاء الله. اكيد عزيزاتي، انكم حاضرين اجندا 2017، اجبدوا لي تاع 2015 2016 و 2017 جبدهم لي الكل، حطوهم قدامكم كما حطيت انا اوراقي وجبت ملفاتي، واكيد العديد من الوصفات راهو من ماهيش لن نمل منها وباش تتعاود، ولكن ديما عندنا التجديد، ديما عندنا جديد ان شاء الله. ديما نحاولوا انه نطوروا كوجينتنا، نطوروا عاداتنا الغذائيه اللي نحاولوا انه ناخذوا فيها الاتجاه الصحي اكثر ما يمكن. كل عام ان شاء الله نتعاونوا حاجه جديده وحويجه جديده نضمنوا بها سلامتنا وصحتنا للجميع، مع طبعا ارضاء كل افراد العائله كما تعرفوا، الكبير والصغير والشهاوي في رمضان، مع طبعا مراعاه صحه ربة البيت اللي نحاولوا نختاروا لها ونلقاو لها ديزاستيوس نخفوا عليها العبء ونخفوا عليها الحمل ونخفوا عليها التعب، على خاطر اكيد نهار طويل، صيام طويل 16 ساعه ما شاء الله. ربي يعاوننا الناس الكل. اكيد ربة البيت باش تكون اخر النهار موجوده واقفه. نحاولوا كما قلنا تكون النظام، يكون الترتيب، وتكون الليزاستيوس اللي مرافقتنا هم سلاح كل امراه باش في الاخر تقدم مائده مزيانه صحيه وبنينه. طبعا ما ننساوش البنه واللذه هذيك اكيد، والمتنوشه هذيك اكيد، هذيك حاجات مهمه برشا على الطاوله للناس الكل. اذا اليوم حصتنا باش تكون ان شاء الله متنوشه فعلا. نسرينا شنو باش تقدم لنا اليوم كحاجات هكا جديده ونعملوا عليها كيف حتى في التسميه؟ اليوم بالنسبه لي انا باش نقدم لكم زوز حاجات ان شاء الله. باش نعملوا حاجه نحليو بها نهار رمضان. الناس الكل تتشهى برشا حاجات، وتتشهى سورتو حاجه حلوه باش تبدا بها شقن الفطر. باش نعملوا غرايف، حاجه حلوه وبالدقله، وباش نعملوا زاده حوته في السفساري. حوته في السفساري، اي دونك لك فيها حوته ولك فيها باللباس التقليدي السفساري التونسي. حلوه برشا التسميه. اكيد انا اليوم ومع كل يعني ومع ضيفاتي سونيا ونسرين وكل الناس اكيد اللي نعرفهم ومتاكده انهم باش يدعموني، نحبوا ندعموا كل السيدات اللي قاعدين يستقاتوا من ورقه الملسوقه وقاعدين يلموا بها في قوتهم بعرق جبينهم. نحاولوا باش نكثروا سناء اكثر ما يمكن من لي روسيت اللي نخدموا بها، معناها نعملوا بها وصفه بورقه الملسوقه باش نبعدوا على المقلي، لكن نحن محافظين على ورقه الملسوقه اللي لا غنى لنا عنها. كي يشوفوها نتفرهدوا الحقيقه. ورقه الملسوقه تفرهد هي، خاطر فيها برشا روسيتات بنينه، ريحه رمضان. دونك تحيه للسيدات المجاهدات المكافحات اللي بسويبعاتهم الذهب هذوكم قاعدين يستقاتوا، قاعدين يعاونوا في رجالهم، قاعدين او قايمين بعائله كامله. احيانا احنا ان شاء الله بحول الله باش نعطيكم برشا وصفات، وانتم زاده باش تعاونونا وتعطيونا برشا وصفات بالملسوقه. نسينا عندك كلمه؟ نحب نقدم تحيه كبيره برشا لامي اللي هي خليتها توا تخدم في الملسوقه. ونحب نقولها ربي يعينك وربي يخليك لينا ان شاء الله. ان شاء الله ربي يخلينا الكل، الناس الكل، وربي يعاون الناس الكل. دونك بالنسبه لنسرين اليوم غرايف بالدقله وحوته في السفساري. وسونيا شنو باش تعطينا اليوم باش تتحفنا؟ اكيد تحيه للسيدات اللي قاعدين كنت معاهم اي
ايامات طويله في المده اللي فاتت سونيا. ان شاء الله. هي تحيه لهم الكل، وان شاء الله رمضان مبروك الكل. كلهم عديت معهم وقت حلو ما احلاهم، ان شاء الله ربي يعينهم. ان شاء الله رمضان مبروك. على الفيسبوك شهيتونا برشا وخليتونا برشا هكا نغزر في التصوير واحنا نقولوا زعما الجمعيات. تفضلوا ان شاء الله. من بعد برشا. احنا اليوم بصوت الجمعيات وصوت كل السيدات، ونوصلوا اكثر ما يمكن للناس اللي ما تقدرش انها تتحول وما تقدرش انها تخرج وراديو بحذاه، نوصلوا لهم اكثر ما يمكن من الوصفات اللي بنينا بسويبعات الذهب. سونيا اليوم شنو باش نعملوا؟ احنا كي نقولوا مرسوقه نقولوا بريك. برغم المرسوقه يجي بها اللحلو والمالح وبرشا حاجات. اما اول ما عرفنا المرسوقه عرفنا معاها بريك. انا في الاول ان شاء الله مع رمضان معروف ما شكون يعملوا تقريبا كل ليله البريك. باش نعطيكم روسيت بريك باهيه تنجم تجي كل ليله. والحاجه فيها باهيه اني ماهيش مقليه في الزيت، صحيه. هكا عندنا بريك على الطاوله، خاطر فما شكون يقول لك نحبوا بريك كل يوم. هكا بريك على الطاوله كل يوم نجم نعملوه، والا نجم نوعه مره مقلي مره هذه اسمه بريك تيفال. ماهوش مقلي، ما يخوفش بحول الله، وبالملصوقه. دونك بريك تيفال بالنسبه للاكلات والمفتحات التناوش اللي نحبوها واللي باش تاخذ حتى للسهريه وللسحور، خاطر اكيد الصحين كي يبدا متنوش هذاك نعملوا عليه كيف. دونك عندنا بريك تيفال. وشنو باش تزيد لنا سونيا معاه؟ باش نزيد ميني بان. ميني بان حتى هو حاجه بنينه ويحبوها خاصه الصغار، ياسر منظرها على الطاوله ياسر حلوه وماهيش مقليه. خفيفه زاده. ميني بان الحقيقه، ميني بان كي شفت تصويرته الحقيقه تاع الوسط. دونك اليوم من مشجعيكم انكم تستعملوا الميني بان، خاطر منظره ياسر مزيان، واكيد حتى المطعم راهو مزيان. منظره بنين، ولا فونتاج اللي فيه انه يتحشى بسلايط بحاجه خفيفه، يعني مش بالضروره باش تكون حاجه قويه، حاجه كونسونطري، حاجه باهي. هذا اللي فايده. نحاولوا كما قلنا اليوم وسنين ان شاء الله، وبدايه ديما انه كوجيناتنا يبداو صحيين وبنان، ويعني وفيهم فايده للناس الكل بحول الله، للكبير وللصغير. انا في انتظار ضيف عزيز علينا صابر، كان عمناه ولزاد حاضر معنا لكن مازال ما وصلش صابر، ان شاء الله المانع خير. على كل نستناوها. صابر وعدني قال لي انه كي نكون حاضر معكم باش نعطيكم روسات المطبقه. زاد المطبقه هي وصابر شارك بها في قناه التلفزيه الاولى نتاعنا، وكانت عنده ما يقول فعلا في الوصفه هذه والاكله الشعبيه اللي يحبوها الناس الكل. على كل مرحبا بكم احبائي الناس الكل، زاد على 75 658 باش تشاركونا. وعندنا مسابقه كيما العاده، والله لا يقطع لنا عاده، وعندنا كادو للي باش يفوز معنا. لكن مسابقه اليوم حبيباتي وعزيزاتي واعزائي الناس الكل مش باش تكون في الماكله. خلينا اش قولكم كان نبدلوا شويه وكان نعملوا اتجاه جديد، وكان نمشيو نلفتوا ايضا الانتباه لحاجات مهمه برشا، اللي هي الاذكار والادعيه اللي من المفروض نتسلحوا بها الناس الكل كمسلمين وكمؤمنين، وهي يعني تهدي النفوس وفيها فايده برشا. طبعا باش تقولوا لي شنو الدعاء اللي يتقال قبل شقان الفطر بالضبط، وقت اليد الاذان فما دعاء يتقال كان سيدنا صلى الله عليه وسلم يقول فيه. دونك باش تقولوا لنا الدعاء هذايا نتعاونوا عليه الناس الكل ونرسخوا في اذهاننا، ونحاولوا نبلغوا المعلومه ونذكروا بها بعضنا. ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. مرحبا بكم أحبائي. باش ندخلوا مباشرة نعملوا الميني بان، خاطر نتصور يلزمو يخمر. ألور شنو يلزمنا نحضروا مدام سونيا؟ توا تفتحني المكونات. المكونات نتاعو كيلو فارينة. أيوة. كعب عظم. 100 جرام مارجرين. اللي تقصد بها أنت زبدة تاع الطبخ، معناها زبدة الطبخ. أيوة. زوز ساشيات خميرة خبز. مغرفة كبيرة سكر. مغرفة صغيرة ملح. والماء سولون بوزوان. احنا وشو نستحقوا ايش يلمنا ما يلزمها تكون بات خفيفة طرية. ايوه. ما تبداش ياسر شايحة، يلزمها طرية. واحنا ما نجموش نعطوا الدوزة بالضبط نتاع الماء، في انه الفارينة تفرق. واحدة تستحقي لها زوز كيسان، واحدة تستحقي لها واحد. انت شي يلملك يعني تبدا بات دافي ما دافي عادي. ما عادي. ماذا بينا نعطيو اكثر ما يمكن تفاصيل مدام سونيا، على خاطر فما سيدات بالحق تستحق التفاصيل هذيك. دونك ما عادي عادي لا دافي لا حتى شيء، ما عادي. هذوما نحطوهم الكل في ريسيبيون واحد، في باول واحده برك. ايوه. نخلطوهم الكل. ما فيهاش الخميره ما نخمرهاش وحدها، لا، خاطر بتخمريها وحده تخمر هي هذه في صوره ماء انت مزروبه برشا. اما كي تخليها على طبيعتها هكا تعجنيها وتخليها اكوتي يبدا خير. هي هذه بعد ما نعجنوها الكل فما شويه ملح سونيا. فما مغرفه صغيره. مغرفه صغيره ملح. باهي. هذه نعجنوها بالكدا. وبعدين في بلاتو نقسموها دور احنا وشو نحبوا الكبر. بعد ما علكنا خبزتنا ولميناها نقسموها دويرات بالضبط. يعني كعيبيرات صغيرات انت والكب اللي تحبيه، قد كعبه الخوخ، قد كعبه المشماش، قد اعطينا شويه
مش لا بون باش تجي صغيره يولي سواري خلاص عاد يولي سواري بالكل. دونك قد كعبه الخوخ. ريت الكاس تقريبا الدوره نتاع الكاس. داكور. اما هذه ماهوش ما نحلوهاش يعني كعبه التفاح يا سيدي ان شاء الله هيك. لا كبيره التفاح. باهي تو قلنا المشماشي صغير والتفاح كبير. خوخ ممكن خوخ اقرب نمشيو للخوخ. وهذه شكلي نحلوها بالقلقال وبعدين نطبعوا بكاس. راهي انا جست عملت الكاس كحجم هذه ناخذوها كركب بيدينا نكركبوها وحدنا. فهمت معناها تجينا كور عظمه قد العظمه هكاك. صحيت بالضبط. وصلنا للحل هكاك ان شاء الله. ديما نحطهم في بلاتو بعد شويه على بعضهم خاطرهم مازالوا يتخمروا. نحبوا نضحكوا راهو احنا حتى في الكوجينه رانا ملزومين باش نضحكوا. اكثر حاجه تلزمني انا في الكوجينه باش نضحك باش تعدى الطبخ امور واضحه. ان شاء الله. نحطوهم في بلاتو الكور واحده بجنب واحده فما بيناتهم حكايه 3 سنتيمتر تقريبا على ما بين الكعابر هذوما خاطر بالوقت باش يتخمروا. نحطوا من بعد عجناها مليح ترتاح. قبل ما ترتاح نقسموها كور نحطوها في بلاتو نغطوه بمنديله ونخلوها ترتاح. اذا وصلنا غطينا اكل الكعبرات نتاع العجينه اللي حضرناهم بكري شويه غطيناها بمنديله خليناهم يرتاحوا قداش تقريبا سونيا؟ هو قد ما يرتاحوا قد ما خير خاطر فيهم الزبده وفيهم خميره. اما ساعتين سي لارجمون سيفيزون يعني عندها الوقت بالكدا يعني اللي باش يقروا حسابهم يعني ساعتين باهي. داكورد. حتى اقل شويه مع الدنيا توا سخونه سورتو حتى ساعه ونص باهي. في الشتاء يبدا قد ما تقعد قد ما خير. هذه كنا نحطوهم يتخمروا بعد ساعتين. احنا وقت اللي باش نهزوا المنديله باش نلقوهم كبروا تخمروا ديجا. وقتها ندهنوهم باصفر العظم شويه سينوج اللي حب فوقو انا الحقيقه شفتهم بالسينوج منظرهم مزيان برشا. هي ريحته السينوج برك ومطعمه انا يعجبني برشا كل حد على كل هذه اضافه طبعا اضافه. ندهنوه باصفر العظم ندخلوه للفور. الفور قداش يسخن؟ 180 لازم الفور تاعك يبدا سخون ويقعد سخون هكاك على 180 ان شاء الله. ما يعطلش برشا خاطر انت باش تشوفيه يحمر ملوطه باش يصفر شويه باش تحمر الكعبه من فوق. معناها ما يبقاش برشا حكايه من 15 20 دقيقه ما اكثرش. كي يخرج دوب تخرجي البلاطو نتاعك من الفور يلزم بحذاك صحفه فيها ماء عادي لا ماء من الفريجدير ولا ماء مغلي يعني ماء تدخلي البنسو في الماء وتعدي فوق الكعبات هذوك الكل كل. هنا باش نقفوا هذه استيوس. دونك هذه حكمه. علاش تعمل هكا سونيا؟ باش هي ميني بان والخبز تاعنا طري. خاطر هذه ما فيهش كيما الخبز نتاعنا هيك البابه الدخلانيه برشا طري. اذا مش باش تعملي له ماء باش تبقى لك كاسحه. دونك انت تدهنوا بالماء كي تخرجوا من الفور باش يبقى طري بالضبط باش ما يبداش يولي من بعد مبشمط بالضبط. سينو يبقى مبشمط. انت تنجمي تجربي تحط كعبه هيك وكعبه هيك تشوفي الفرق وين. اما هو يلزموا بنسو بالماء يدهن على الكعبات هذوكم الكل. مش نرنخوه بالماء لا ايوه مسحه خفيفه يعني وتعدي مسحه خفيفه وتعدي. شو تقول نسرين في الموضوع هذا علميا؟ بالنسبه للماء معناها المعروفه انه نعملوها بالماء اكيد مش برشا جست هكا شويه مسحه خفيفه. اما انا نحبذ انه الماء يكون دافي شويه مش سخون اكيد ومش بارد ملذذ. احنا توا بالطبيعه سيف واكيد الماء نتاع السباله يهبط ديجا دافي معناها شويه. خاطر كان نعملوه بارد يعمل لك الشوك نتاعو ما يعطيناش النتيجه اللي نحبوا عليها. دونك جيل ريت سونيا الجيل هذا قاعد يقرا فيه قرايه شيء علميا ناخذ فيه اي واحنا ناخذ فيه يعني خبره تجربه كخبره معناها بالممارسه. دونك مدام سونيا لاستيوس يعطيك صحه مهمه برشا. هذه ما لازمش ننسوها خرجوا الخبز نتاعنا ندهنوه بالشيته نتاعنا هذيك شيته الدهن نتاع الكوجينه نعديو عليك الخبيزات هذوكم برشا ماء بشويه ماء باش يطرى الخبز. باهي احنا شنو حضرنا للحشو من داخل للحشو وقت عفوا مدام سونيا وقتها نقسموه ولا خليه حتى يبرد باش نحلوها؟ شنو هي الخبزه؟ ما الخبزه ما دهناها كي خرجت من الفور تدهن بالماء ندهنوها بالماء بعدين قصي على روحك. بعد نقصوا على رواحك. نجمي تقصي منها شويه برك لشطرها وتحشيها. نجمي تقصيها كلها على 2 تحطي الفارس تاعك على النص اللوطاني بعدين هذاك يبدا كاين له غطاء النص الفوقاني وتحطي فيها كوردون يبدا مزين بيان سور فيه شويه كيما الهمبرجر تخرج بالضبط. دونك احنا شنو هي الفرس اللي تنصح بها انت في الحكايه هذه؟ الفارس احنا بك حكينا على حاجه صحيه وحاجه معناها ماذا بينا حاجه تكون خير شويه وسلايت وخضروات. انا باش نعطي هيك وهكا خاطر كل حد وشنو يحب ياكل. نحكوا كحاجه صحيه تنجمي هي اكثر حاجه حتى في المنظر تحليها تبدا مزيانه حلوه بها. هيك الورقه تاع الخس تاع ليتو تحطي في وسطها ورقه تاع ليتو. بون قبل الورقه سامحيني
قلت انت ورقه الخس هذيك باش تزينوا اكيد، يا اما شويه هريسه نحلوها في طريف ماء، اللي حب هريسه عربي اللي حب هريسه نابل، كل حد وذوقه. هريسه تتحل في شويه ماء، ندهنوا الخبز هذاك بشويه هريسه. اللي يحب المايونيز شويه مايونيز. فوق هذوما اثنين نحطوا ورقه الخس. فيها رونديلا طماطم خضراء، كعبه طماطم خضراء نقصوها رونديلات. ايوه فيها رونديلا عظم. اللي عنده العظم عربي حبذا الالوان الكل. تخيلي انت عندك لحمه الهريسه، وبعدين ورقه الخس خضراء، بعدين عندك طماطم احمر، وبعدين العظمه بيضاء، العظمه صفراء وبيضاء، صفراء وبيضاء. وبعدين فوق جبونات انت شنو تحبي. فما الجريير يجي، الموزاريلا ما نصحش بها خاطر الموزاريلا يلزمها تدخل شويه الفرن. احنا كعبتنا طبت وخرجت من الفرن، احنا باش ناكل يعني سلطه مش تذوب لك. فوالا نرجع نعملوا شويه شويه حاجات، وزيتون شويه كبار. اللي هذيك سلوم كل واحد شويه يحب ياكل. اما هذه الحشوه نتاعو تجي فيها المايونيز والهريسه، خس، طماطم اعظم. هي ما يلزمهاش راهي ياسر شويه تجي كعبتها مزيانه. ايوه من فوق تتزين كعبه كوردون تدخل في وسطها. ايوه في وسطها رونديل الزيتون، شويه كعبه البرعبيد كي نقصوه. فما شكون ما ياكلوش، ما شكون ما يتلفتلوش ينساه، لكن منظره مزيان. اما منظره يسرح له، حتى ما تاكلوش ما يسالش. زينوا بيه بعدين نحو. نجموا نزينوا بلاتو ونخليه حتى للسهريه وللسحور ان شاء الله. ان شاء الله راهي بنين برشا بالحق وخفيف، ولا فيه مقلي لا فيه حتى شيء بقدره ربي يخوف. يعطيك الصحه سونيا. طنجرتنا برعايه المركب السياحي والترفيهي بالمجربه وشهيه احلى المنه. لكن انا نتصور نسرين لو كان يعني من الاول واحد يستعمل مثلا انت حاجتك بالمنظر نتاع الحوته باش يبدا راسها لبرا والكل دونك هي الحوته المسفسره هي فعلا. اذا كان نجموا نعملوا للصغيرات بتاتر نجموا نعملوا طرف حوت كلي من غير شوك باش نسهلوا زيد خاطر بطبيعه الحال هي باش تكون من غير شوك هي علاش قلت لكم قبل ما نعملوا لها الفارس نتاعها نحوا لها الشوك. معناها ساهل هو شوك هاي يتنحى، تشدي الحوته وتعملي صبعك بالعكس. معناها هي الحوته تبدا ماشيه هكا ماشيه معناها من الذيل للراس. انت تعمل بالعكس، انت تعملي صبعك بالعكس يطلع لك الشوك شوكه في الوسط. هذه استيوس دونك باش ننظفوا باش نقيوا حوته من الشوك، ناخذوا العكس نتاعها ونجبدوا يجي معنا. تجبدي معناها انت تحطي صبعك بالعكس تطلع لك شوكه تنحيها بالشوكه ساهل ما فيهش شويه وسع بال ولاباس. وبالنسبه للحمه راه ما فيهاش معناها الشوك، اللحمه منها جست في الوسط تاكلها، الشوك الكل في الوسط يكون. يعطيك الصحه، حاجه مزيانه برشا ونتخيلوها في منظرها فعلا ممتعه، حاجه خفيفه زاد وحاجه خفيفه. دونك احنا اليوم اكيد ما دخلناش الدخله العاديه نتاع اعطينا روسيت تاع الشوربه ونشوفوا. خلينا نطوروا شويه كوجيناتنا وندخلوها دخله شبابيه كلها ريتم وكلها شيك شويه سبور ان شاء الله. يعني نكلموا ميساج مستمعاتنا اللي قاعدين يستناو فينا لو طون اللي مدام سونيا باش تقول لنا على البريك تيفال. زاد احنا هذا كله في اطار تدعيم السيدات اللي قاعدين يخدموا بالمرسوقه وبسويبعاتهم الذهب، ويعاونوا في عائلاتهم، يعاونوا في رجالهم، يطعموا في صغيراتهم بعرق جبينهم. فالشهر الفضيل هذايا ما نكتفيوش بالبريك المقلي برك، هنا قاعدين نعطيو ديروسات بالملسوقه بانواع واشكال. ان شاء الله غدوه انا بحول الله باش نعطيكم الاوزي سوريه، اكله سوريه مزيانه برشا نستعملوا فيها ورق الملسوقه. نعطيكم الباستيله المغربيه ان شاء الله زاد كيف غدوه ان شاء الله اكل صحي بحول الله باش تكون معنا حاضره مدموزيل سيهان بن قيرات ان شاء الله غدوه. يلا شكون معنا في التليفون؟ الو صباح الخير. الو عسلامة اختي، مرحبا. اهلا وسهلا ومرحبتين. شكون معنا؟ معك زكيه من الماي. زكيه اهلا وسهلا بيك بكل اهالي الماي. زكيه نحب نشارك في المسابقه. تفضل. الدعاء. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت، اغفر لي ما قدمت وما اخرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. شكرا ليك يا زكيه، يعطيك الصحه. اقعد معنا في الاستماع والمتابعه. نهاركم سعيد. شكون معنا في المكالمه المواليه؟ السلام عليكم. السلام ورحمه الله. اهلا وسهلا يا لاله. معك. لا انا ما نحبش نحب الاسامي. ناجيه معك. ناجيه اهلا بك. الله يبارك لك. نترجيكم الكل سيداتي تسمعوا فيا ما نحبش استعمال وام، نحب الاسم واللقب. وراه باش المره الجايه راني مازلت باش نطالب باللقب، اليوم ما خذيتوش مراعاة لحقوق الناس اللي قاعده تعاون فينا في البرنامج الحقيقه وتهدي في وتعاون فينا بالكادوات. ناجيه شنو اللي معانا تو؟ عروه. ناجيه عروه بكل اريحيه يا مدام ناجيه، رانا قاعدين عاملين جو مع بعضنا في كوجينه ما فماش حتى مشكل. الله عجبتوني الساعه ما شاء الله. يعيشك يا لاله. تفضل ناجيه هاي تفضل.
الدعاء هو اللهم اني قد صمت وعلى رزقك قد افطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. يا لله ربي يبارك لك ان شاء الله وربي يتقبل على الجميع. إن شاء الله. شكرا ليك. المكالمه الهاتفيه المواليه قبل ما نتعداو طول البريك تفال. الو عسلامه. الو عسلامه. مرحبا. يعيشك صابرين بالحاج ابراهيم معك. صابرين بالحاج ابراهيم، اهلا بك يا صابرين. يعيشك لاباس؟ بخير الحمد لله. مبروك، كل عام وانتم حيين بخير ان شاء الله. اجمعين اجمعين يا لله. تفضلي. يعيشك. تفضل. حبيت نسال بربي ضيوف اللي معاك على الطاجين، لا على بريك الملصوقه اللي في الكوشه. احنا جايينهم لي ريسيت ان شاء الله. حبيت نسالها خاطر تعرفي توا كل يوم البريكه لازمها موجوده على الطاوله وكثره الزيت زاد يقلب. لا احنا بحول الله سنة باش نخدموا على قد ما باش نعطيو دي ريسيت بالملصوقه باش نشجعوا السيدات اللي قاعدين يسترزقوا منها على قد ما باش يكونوا دي ريسيت صحيين بحول الله. دونك انت عندك باش تشاركنا بالدعاء يا صابرين؟ اللهم اني لك صمت وعلى رزقك افطرت، ربي اغفر لي فيما قدمت وما اخرت. شكرا ليك يا صابرين، تحيه ليك ولكل الاهالي. نسرين عندك كلمه؟ نحب نقدم تحيه لصابرين اللي هي بنت عمتي. باهي باهي ان شاء الله وصلت التحيه باحلى ما يكون. دونك نمشيو لبريك تيفال. شنو نستحقوا سونيا؟ ملصوقه جبن شرايح مكتوب عليه ساندويتش. اي شرايح جبن ساندويتش. حد سلايس كل واحد. ما تجيش قدام في الاسئله. هذا جبن مربع معروف. جبن مربع ايوه. لكن ترونش جويده مش المربع نتاع الترتين. ايوه لا مش على الترتين. هيك شرايح كبير. ايوه. طماطم اخضر، عظم، شويه تون وشويه جبن. باهي نزربوا شويه باش نخليو الفرصه للغرايف. ايوه باهي. احنا باش نحطوا كعبه الملصوقه مازالش نعرف التجربه مازالت جديده هكايا لكن ممتعه والله. باش نحطوا ورقه الملصوقه، اول حاجه باش نحطوها في وسطها هي الطرف تاع جبن شرايح مربع، خاطر بعدين كعبه البريك باش تاخذ الفورمه هذيك. باش نحطوا كعبه البريك هي الاولى، كعبه الجبن هي الاولى في وسط الملصوقه. ناخذ الملصوقه نتاعنا نحطوا في وسطها كعبه الشرايح. ايوه. فوق هذيك باش نحطوا رونديله طماطم. كعبه الطماطم الاخضر باش نقصوها رونديلات، باش نحطوا رونديله الطماطم الاخضر. فوق هذيك باش نحطوا رونديل عظم. يا حبذا لو كان عربي ديما عندي الحكايه هذه واللي ما فماش دجاج امور واضحه ان شاء الله. رونديله طماطم، فوقها رونديل عظم، فوق العظم اللي جبنات، جبن مرحي، موزاريلا، اللي تحب اللي تحب كل قدير وقدره. هي بزيد جبن بزيد بنه، اما كل قدير وقدره. رشه معدنوس. اللي يحب الفلفل اكحل شويه فلفل اكحل، شويه كبار. انا من فوق ديما هي نورمالمون هذه اللي فيها، انا من فوق ديما نزيد رونديله طماطم اخرى. هكا طماطم كيذوب بالسخانه، راهي فيه بنه مش في نكهه. صحيح كيذوب. اون بلوس يهبط هاك الحشو هذاك الكل ويسيب الماء نتاعو باش وتولي الكعبه عندها رونديله طماطم ملوطه من فوق تبدا مريقله سي بون. هذا هو شنو اللي فيها هي البريكه، ما فيهاش العظم البطاطا مقليه لا حتى شيء. هذا هو. بعدين البريكه هذيك باش توحنا عن الجبن في الوسط، باش نشدوا الطرف اللي مقابلنا نجبدوه نحطوه على الفارس هذاك، وبعدين الطرف اللي مقابله. بعدين نجبدوا الطرف اللي على يدنا اليمين وبعدين الطرف اللي على يدنا اليسار. ما نسحقوش باش نسكروهم لا بعظم لا بحد شيء، باش نقلبوها بعد. كيفاش نحطوها تبدا التيفال تاعنا سخنت، اللي التيفال تاعها باهي مش لازم تسحق لا زيت لا حد شيء. تحطها في وسط التيفال مي على هيك الجوانب اللي سكرناهم باش يحطوا الكعبات البريك واحده بجنب واحده. هي دوب تسخن اوتوماتيكوم باش يتسكروا هكا الطروف هذوك تاع كعبه البريك. يتشحروا شويه وبعدين تقلبها. انت في هذه الكل عندك جوست كعبه الملصوقه هي لازمها تطيب، اللي في وسطها كله طيب. على الغاز ولا في الفور؟ هذه على الغاز. هذه على الغاز. هذه التيفال على الغاز. ركزوا معايا، هذه راهي كي نسمعوا بريك تيفال راهو باش تخدم على الغاز. دونك حتى اللي ما عندوش فور هاو كاين ينجم يتحصل على اكله بنينه برشا على الغاز. حتى ما عندكش تيفال تنجمي تعملي بلاتو بالنار. مهم قابل للنار، حاجه قابله للنار، حاجه قابله للنار. يتحطوا هذوك الكعبات واحده بجنب واحده، اشاك فوا تقلبيها. اللي كيما قلت لك اللي حاجه كبيره باش يطيب هي كعبه الملصوقه. بعدين كي تسخن هذيك الطماطم باش يسيب الجو نتاعو بنين على الاخر، الجبونات باش يسوحوا،
بالحق فيها مطعم راهي بالحق جربوها هذه الليله ما عادش فيها، هذه لازم تتجرب الليله بالحق جربوها ان شاء الله. كل حاجه نسمعوها بنينا نقولوا باش نجربوها الليله، نفحه كبيره برشا ان شاء الله. على كل قيد ومثال وما يفوتنا شيء اللي عملناه الليله، ومازال عندنا ايامات طوال، وان شاء الله العام الكل ناكلوا فيه. نحاولوا ديما نبعدوا على اللهفه، نبعدوا على على الاحتكار، نبعدوا على الهجوم وعلى التكثير والتبذير باش ما يتبزع شيء، ناكلوا على قدر مجهودنا بحول الله. يعطيك الصحه مدام سونيا بورغو، كانت قدمت لنا البريك تيفال وميني بان. نسرين كانت قدمت لنا الحوته في السفساري، واكلات كلها شهيه وصحيه بحول الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت، ذهب الظماء وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. هذا الدعاء والذكر الحميد لسيدنا صلى الله عليه وسلم يتقال عند شقان الفطر، ونحاولوا باش نبلغوه لصغيراتنا ونعلموه، وتكون دائما ألسنتنا يعني مليئه بالذكر الطيب. ان شاء الله ربي يتقبل من الجميع. اعزائي كانت الحصه معكم مزيانه برشا في اول انطلاقه لينا اليوم في اول نهار رمضان المبارك ان شاء الله على الجميع. اذا اهلا وسهلا بكم احبائي الناس الكل. غدوه في يعني سبيسيالمون غدوه باش نخدموا حصه طنجرتنا، لان مازلنا في بدايه شهر رمضان. غدوه باش ناخذوا برشا اكلات صحيه بحول الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. سونيا بسلامه. بسلامه عايشك. ونسرين الى اللقاء. بسلامه يا عايشك ان شاء الله. طيبه للجميع. الى اللقاء. UNICEF FM. الصوت صوتك.